كان في قديم الزمان واحد التاجر، كان السلطان عطيه دار في جنب القصر. أرى أن هذا التاجر كان هجام، ماتت مراته وخلات له بنيتها سميتها لالة عيشة. بالحق كان مخبيها، ما خصو حتى حد يشوفها. عندك الحق غزالة. قل لي دغيا، ما عمرني ما شفتك في هذه الحالة. قال لك لالة ولد السلطان بغى ياخذك. صافي هذا ما كان، خلعتيني. عمو الحوت قرب نشوف واش عندك شي حس مزيان بعد. انت يا لالة زوينة وطرية، انت عاد خرجت من البحر وبشحال وما تغليش عليا. لكن انت يا الزين عبوسة في الخد وكان يهود. كنا صفت مول الحوت جينا وبنت التاجر خدها لعبنا. انت مازال صغيرة وما عرفتش اش كاين. إلا دخلتي للقصر راه عمري ما نشوفك. ونقول لك غير قبل ولا تخاف. عيشة المقهورة ساكنة في المطمورة. ودابا شكون اللي غالب؟ كيد النساء ولا كيد الرجال؟ هادي آخر فرصة ليك باش تعترفي بكيد الرجال، وهانتي حرة. شكون الغالب؟ واش كيد الرجال ولا كيد النساء؟ كيد النساء مولاي.